السلام عليكم متابعينا الاعزاء، رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم طبعا وصلنا هذا ال box من جرب حظك مع عائلتي. هسه راح نفتحه ونشوف شنو داخله. هسه راح نفتحه. حاجات فقط. طبعا هسه هاي وقعت. عندنا هذا، وعندنا الكيبل، وعندنا الزر هذا ومال السيارات. بس هذني طبعا شباب هذني طبعا هم لما يطلعون الاعلانات يطلع متروس وبيه موبايلات. طبعا مع الاسف ما طلع لنا شيء. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا ضغط ال like والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد و bye.